السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة جديدة من حلقات قناة المحترف العالمي. ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ ان شاء الله زي ما احنا شايفين مع بعض النهاردة هنتكلم عن طريقة عمل وحدة التكييف، وادي الكمبروسر بتاعنا وطريقة عمله اهوت زي ما احنا شايفين. السحب والطرد، وادي الكوندنسر بتاعنا زي ما احنا شايفين. مركب التبريد بيغلي جواه وبيخرج الطاقة منه زي ما احنا شايفين. المروحة بتاعة المكثف اهيت، والمكثف بنشوفه من اعلى بيبقى فيه حرارة، ومركب التبريد بيمر معانا بيخش معانا على الاكسبانشن فالف، وشايفين درجة الحرارة قبل الاكسبانشن فالف وبعد الاكسبانشن فالف. دي وسيلة الانتشار لمركب التبريد زي ما احنا شايفين مع بعض. هو بيمر عبر الأنبوب وبيخش معانا على المبخر راكب عليه البلور اهوت. مركب التبريد بيطلع من الاكسبانشن فالف، بيطلع بارد على هيئة رذاذ، وبيمر معانا على البلور بيحول الهواء السخن اللي في الغرفة لهواء بارد عن طريق عبور الهواء السخن على مواسير المبخر، وبيخرج الهواء بارد معانا زي ما احنا شايفين كده يبرد الغرفة. ادي الوحدة الخارجية، هنطلع ونشوف مكوناتها من الداخل. ادي الضاغط بتاعنا هو الترددي زي ما احنا شايفين مع بعض. درجة حرارته يعني الضغط بيعمل معانا على رفع ضغط ودرجة حرارة مركب التبريد. في البداية مركب التبريد بيبقى بارد، وبعد كده بيترفع درجة حرارته عن طريق الضغط زي ما احنا شايفين مع بعض كده. بيدخل الضغط درجة حرارته 0، وبيخرج من الضغط درجة حرارته 80 زي ما احنا شايفين. اللي كان في الأول ضغط ترددي، أما الضغط اللي معانا ده ضغط حلزوني زي ما احنا شايفين مع بعض اهوت. ده الضاغط الحلزوني بيخش مركب التبريد بارد معانا اهوت لونه ازرق، وبعد كده بيخش في الضغط الحلزوني بيلف في الدايرة اللي معانا ديت، وبيخرج غاز مركب التبريد في صورة مرتفع درجة حرارته وضغطه زي ما احنا شايفين مع بعض كده. ده الضاغط الحلزوني، اما الاولاني كان الضاغط الترددي. زي ما احنا شايفين مع بعض اهوت. مركب التبريد بيطلع في درجة حرارة عالية جدا تصل لدرجة حرارة 80. بتبتدي يخش على المكثف، المروحة بتاعت المكثف بتبرد درجة حرارته، وبيخرج الهواء درجة الحرارة عالية بتخرج من مركب التبريد للجو الخارجي، وبينخفض درجة حرارته زي ما احنا شايفين مع بعض كده. بيكون باللون الأحمر درجة حرارته عالية، وبعد كده بيخرج معانا باللون الأصفر بينخفض درجة حرارته نسبيا. بعد كده بيدخل معانا على الوحدة الداخلية، واللي بيكون موجود فيها الاكسبانشن فالف زي ما احنا شايفين اهو. طريقة عمل الاكسبانشن فالف بيخش مركب التبريد في درجة حرارة مرتفعة نسبيا، بيعدي معانا اهوت على الإبرة الخاصة بالاكسبانشن فالف، بتخفض درجة حرارته وضغطه، فبيطلع معانا على هيئة رذاذ، وبيخش معانا بعد كده على المبخر في درجة حرارة منخفضة بسبب الاكسبانشن فالف. وادي الإبرة بتضغط على الاكسبانشن اهوت، الرق بيضغط فبيتحكم في كمية مركب التبريد اللي داخل معانا على المبخر عن طريق الحساس اللي راكب على ماسورة الراجع. بيبتدي الرق يتحكم في الإبرة اللي بتطلع وتنزل معانا ديت، وبيبتدي مركب التبريد يخش معانا على المبخر اهوت في الوحدة الداخلية. المبخر بيبقى درجة حرارته منخفضة، والبلار بيبتدي ان هو يسحب الهواء السخن الموجود في الغرفة يمر على المواسير الموجود فيها مركب التبريد، فبينخفض درجة حرارة الهواء، وبيخرج معانا الهواء من المكيف بارد. وبتستمر العملية ديت لحد ما
الغرفة بتاعتي يخرج منها الحرارة الموجودة كلها، والهواء كله ينخفض ضغطه، ينخفض حرارته. وطبعا بيتكون مية على المواسير الموجودة في المبخر، بيحصل تكثيف لبخار المية الموجود في الهواء، بيخرج معايا عن طريق الصرف. ودي طريقة عمل المكيف باختصار. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.